السلام عليكم. ان شاء الله ابتداء من هذا الفيديو غادي نبداو نشوفوا واحد لي انستركسيون ما شفناهمش في الفيديوهات اللي فاتوا. يعني غادي نشوفوا كل انستركسيون شنو هو الدور ديالها كيفاش كتخدم، وغادي نشوفوها وسط من واحد البروغرام ولا واحد ليكزارسيس باش نعرفوا الدور ديالها وكيفاش كتستعمل ووقتاش كتستعمل. بطبيعه الحال غادي ناخذوا كل انستركسيون غنديروها في الفيديو ديالها باش ما نطولوش المده الزمنيه ديال كل فيديو، باش ما يجيكمش الملل بطبيعه الحال. غادي نمشيو للوجيسيال ديالنا سيماتيك ماناجر، غادي نديرو لا كونفيغوراسيون كما ديما، كنبقاو غير سويفون. هنا غادي نختاروا واحد البروسيسور اللي فيه 10 ديال لي زونطري و 6 ديال لي سورتي، ما غاديش نستعملوا بزاف ديال لي زونطري. هنا غادي نختاروا لو لونغاج ديال البروغراماسيون لادر بطبيعه الحال، يعني الكونت. وهنا غادي نعطيو واحد السميه للبروجي ديالنا، غنديرو كري. غادي ندخلوا للبلوك دورغانيزاسيون ديالنا، دوبل كليك غطلع لينا فنتر فين غادي نديرو البروغرام ديالنا. فوالا اللي هي هادي. وهنايا غادي نديرو لي انستركسيون اللي غنهضروا عليهم اليوم. بطبيعه الحال هنايا اغوش عندنا لا بيبليوتيك على اليسار بطبيعه الحال. هنا كما كتلاحظوا معايا هنا كاين انتريبتور نورمالمون اوفير، هنا فيرمي، هنا هذيك لا سورسي اللي استعملنا. دونك هاد لي انتريبتور كنا شفناهم في الفيديوهات اللي فاتوا، يعني شي حاجه اللي سهله. بطبيعه الحال غادي نخدموا بهم دائما حيت هما دي انستركسيون دو باز، يعني ما يمكنش لك انك تخدم شي بروغرام بلا ما تستعمل هاد دي انتريبتور اوفر فيرمي، الا لك كنتي باغي تستعمل بشي بروغرام اللي غادي يكون عندك 100% انالوجيك. المهم الانستركسيون اللي غنخدموا عليها في هذا الفيديو اليوم هي هاد الانستركسيون اللي كتلاحظوا معايا هنا الثالثه اللي سميتها نوتس. كيبان لكم على جوج شريطات، كاين اغوش وكاين معاهم واحد جوج ديال اش نسميهم اعمده ولا ما نعرف، وبيناتهم نوتس. دونك الا كليكينا على هادي ومشينا انفير هنا لتحت غادي نلقاو انفيرسي لو ريزولتا لوجيك. دونك هذا واحد الانستركسيون كي انفيرسي لينا هذاك الشيء اللي كان قبل. مثلا حنا عندنا واحد كندخلوا ليه واحد كيخرج لنا زيرو، كندخلوا ليه زيرو تيخرج لنا واحد. بطبيعه الحال حنا خدامين في اللوجيك، يعني توتوريال، يا اما يا اما زيرو. غادي نديرو هاد ليكزارسيس وناخدو واحد الانتريبتور نورمالمون اوفير، وناخدو معاه هاد سيري معاه واحد نوت، وناخدو واحد لا سورسي ديالنا باش غادي يبان لينا فين غادي نديرو، يعني تبان لينا الريزلتا. هنا غادي نعطيو لونطري نسميوها 124.0 ولا سورتي ديالنا غنسميوها 124.0. هنا بالنسبه لهاد الانستركسيون نوت راه ما كندخلو فيها والو ديريكتومون، هي دايره بحال هكا كتحط هكا، ما فيها لا ادريس لا والو. تنديرو دوبل كليك على هاد الريكتونغل باش نعطيو لي زادريس. هنا في السورتي ديالنا غنسميوها ريزولتا، ولونطري ديالنا غادي نسميوها انبوت مثلا، ونعطيوها اوكي. غادي نديرو دابا لا سيميلاسيون، غادي نرجعو لاباج الاولى اللي كانت حلت لينا سيماتيك ماناجر فين دخلنا لوبي. غادي نمشيو لهاد اكتيفي ديزاكتيفي لا سيميلاسيون. دونك غنكوشيوها باش ناكتيفيو لا سيميلاسيون. بطبيعه الحال غادي يطلع لينا هاد لا فينيتر اللي فيها السيميلاتور ديالنا. غادي نانسيريو واحد لونطري وواحد لا سورسي، يعني هذا راه موديل تقريبا ماشي موديل دونطري ولكن بحال قلنا واحد البايتس، يعني فيه 8 ديال لي زونطري. وهنايا غادي نعطيو السميه 124 والسورتي ديالنا 124 باش منين حنايا لي زادريس اللي عطينا هنا بادين من 124. دونك ملي غنديرو شي كوموند في 124 خصها تبان لينا حتى في السيميلاتور ديالنا. دونك خصو تا هو يكون عنده نفس لادريس. غادي نمشيو هنايا في نفس لا فيناتر غادي نشارجيو هذاك الاو بي 1 في السي بي يو ديالنا، نديرو وي، وغادي نرجعو لاباج فين درنا هذيك الانستركسيون وهذاك البروغرام ديالنا الصغير. غنديرو شارجي لو بروغرام، هنايا وي، نديرو فيزياليزي باش تبان لينا اشنو واقع في البروغرام. هنايا عندنا السي بي يو ديالنا
في ستوب دونك غنديرو في الران. هنا ران غادي يدير لينا اون مود سيميلاسيون. دونك كما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا هاد اب بي 124.0 اكتيفي، هي هاد السورسي عندنا سميتها ريزولتا. دونك حنا باقي ما وركناش على انتريبتور والريزولتا ديالنا اكتيفي. دونك هذا جاي من هذيك الانستركسيون اللي درنا حنايا النوت. دابا قال لك نوت انبوت ريزولتا اي اكتيف. انبوت انت باقي ما وركتيش عليها، دونك الريزولتا خصها تكون اكتيف. الا وركنا على انبوت الريزولتا خصها ديزاكتيفينا. دونك غنمشيو 124.0 نوركو عليها. حنا وركنا عليها الريزولتا ديالنا ولات فيها نيفو لوجيك 0. دونك هذاك الشيء اللي عندك هنا اغوش تيدير ليه العكس ديالو ادروات. الا كان عندك واحد هنايا غتولي 0 هنايا، الا كانت عندك 0 هنا غتولي واحد هنايا. غادي نديرو واحد الموديفيكاسيون، نديرو واحد البروغرام اللي اكثر من هذا شويه، طول منه شويه، وغادي نحيدو هاد فيزياليزي البروغرام ونمشيو نديرو عند الكونتاكت نورمالمون فيرمي سيري مع هذا، وغادي نديرو معاهم باراليل فوان باراليل. نديرو اوفرير برونش من هنايا، نديرو عند الانتريبتور ونجرو هادي هنايا نلصقو هنا باش نسدو هذيك السيركوي ديالنا. هنا غادي نعطيوه دي زادريس 124.1، الاخرى نعطيوها 124.2. نعطيهم واحد لي منيمونيك، الاولى نسميوها ا، الثانيه نسميوها بي. اوكي، غنشارجيو البروغرام ديالنا، كليكيو على هاد شارجي، غادي نديرو وي. هنا طلع لينا impossible de copier le bloc OB1. دونك لا طلع لكم هاد سميتو هاد ليرور، عرفوا باللي راه السيميلاتور ديالك يا اما ما كاينش يا اما كاينه شي حاجه فيه. دونك نمشيو السيميلاتور ديالنا، فوالا هنا راه باقيين حنا مكوشين مودران. الا كنا باقي مكوشين مودران ما غاديش يترانسفيري لنا البروغرام. علاش؟ حيت حنا قلنا الفرق ما بين ران وران بي هو ان ملي تكون عندك ران بي عندك الحق تموديفي في البروغرام وترانسفيريه، الا كنتي في الران ما عندكش الحق. دونك عندنا جوج حلول، يا اما نديرو في الران بي يا اما في ستوب. هذه غير باش نعطيكم واحد الفكره، اما البروغرام ديالنا راه عادي كما كنترانسفيريوه دائما. دونك خصو يكون في الران بي ولا يكون في ستوب. حنا نديرو في الران بي، نديرو هنا اوكي، ونعاودو نشارجيو البروغرام ديالنا. نديرو شارجي وي، ودابا راه ما طلع لنا حتى ايرور. دونك راه البروغرام ديالنا تشارجا. غنديرو فيزياليزي وغادي نمشيو للسيميلاتور ديالنا. كما كتلاحظوا معايا هنايا لا ريزولتا ديالنا فيها 0. دونك 0 حيت هنايا عندنا واحد، عندنا الانبوت ديالنا باقي موركين عليها، نحيدو يدينا على انبوت، الريزولتا دابا ولات فيها 0. دونك عندك هاد الانستركسيون اللي سميتها نوت كيشوف اشنو كاين قبل منها. الا كان قبل منها 0 تعطيك هو واحد في السورسي، الا كان قبل منها واحد تعطيك 0 في السورسي ديالك. هنايا بطبيعه الحال حنا مدخلين لي والو. الا وركنا على انتريبتور هاد انبوت بطبيعه الحال لو وركنا عليها غيعطينا 0 في الريزولتا. ولا وركنا على هاد بي حتى هي اللي الادريس ديالها هي 124.2 غادي يعطينا في الريزولتا ثاني 0. دونك هذه هي الانستركسيون ديال النوت، كيشد لك هذاك الشيء اللي قبل وتيدير ليه الانفيرس ديالو ادروات. السلام عليكم ورحمه الله.